I send it to the channel. That is citizen journalism. But when you are commissioning and giving equipment and resources to people, telling them to cover an event, you are challenging and asking the apparatus and asking for trouble. I have to say, Mohammed, I don't entirely agree with that. I think that it is quite a recognized thing to send to give cameras. I mean, you could imagine, for instance, in Burma at the moment, that organizations might very well try to get the Rohingya to cover what is happening to themselves, and the Burmese government would say, you're giving cameras to terrorists. I agree with you. If you are to do that, there is a certain mechanism you have to apply. يجب اتباعها، يجب أن تظهر المصدر، ويجب أن تقر بمصدر ذلك. هناك الكثير من المشاريع الناجحة التي قمنا بها بالعراق، والتي أوضحت أننا أعطينا 3 كاميرات إلى هذه المجموعات، وهذا ملائم، ولكن الجزيرة لا تقوم بذلك، وهم قاموا بذلك لمدة 40 يوما. وأثناء المظاهرات المؤيدة للإخوان المسلمين في مصر، هناك شهادات أيضا من الصحفيين أو مراسلين الجزيرة التي قالوا قصصا حول استخدام الجزيرة إلى الآليات وشاحنات البث المسروقة من الحكومة المصرية حتى تبث ما يحدث داخل المدينة. وفقط حماس وقناة الأقصى وقناة الجزيرة هي التي استخدمت هذه الأدوات للبث. لا أعتقد أن CNN ولا الBBC ستقبل أن تقوم بذلك ولو بعد 100 عام. قبل ما يتم اعتقالك، حينما كنت تعمل كصحفي في القاهرة، هل شعرت أن الأمور تسير بشكل خاطئ؟ بالطبع. لقد عملت لمدة 3 أشهر، وشرطي الأول هو أن أجعل مضموني بعيد عن القنوات العربية، وهم اتفقوا على ذلك. وكنت أجلس في بيتي ورأيت أنه يوجد لديهم أشياء يضيف المادة الإنجليزية على المادة العربية. الجزيرة المباشرة التي تقول لك أن هذه قناة للإخوان المسلمين والتي تتحدى الأمن الوطني. وبعد ذلك تبدأ الصورة تتضح أن الشبكة الإخبارية لديها قضايا، ويخفون أشياء ويحاولون أن يجعلون الأشياء خفية أثناء التحقيقات. وهذه هي مشكلة الجزيرة، إنهم يعملون بطريقة مشكوك بها ويتعاملون بشكل غير أخلاقي، وهذا ما يورط الكثير من الصحفيين في المشاكل. وهذا أصبح واضحا وجلي لك حينما أصبحت سجينا. نعم، حينما اعترف الكثير من الإخوان المسلمين لي، وأنت تعرف الإخوان المسلمون قليل الكلام، وأنا أيضا حضرت تحقيقات رسمية والتي اعترفوا بها المحققون بوضوح أن الكثير من المواد التي صوروها وظهرت في الجزيرة جاءت بشكل غير لائق. هناك أناس ترود، هناك أناس تقول أن القناة دائما ما تعطي المحققون ما يريدون سماعه. هذا غير حقيقي، لأنه حينما يتم التحقيق معك في مصر يوجد محامي لك في غرفة التحقيق، وليس ما تراه دائما في الأفلام التقليدية من الأنوار المتحركة. الطريقة التي يتم بها التحقيق في مصر متحضرة، وأنا مررت بذلك، والعديد من المسجونين مروا بذلك. أنا قمت بالكثير من الأبحاث عن
إدارة الجزيرة وما تقوم به من أعمال، ولكن وظيفتي لأعوام كثيرة كانت في العراق وليبيا والكثير من الأشياء، وكانت هناك الكثير من الأبحاث رؤية من الأحداث أن ترى كل هؤلاء الدكتاتوريين الذين يتم محاسبتهم، ولكن عملي في النهاية أفاد أهدافي وأيضا رؤية ما يحدث في مصر والعراق وسوريا، ورؤية كيفية استخدامهم للشبكة كبوق لا قطر ولا القصر الملكي. أنا تحدثت مع السيد فواز العطية والذي كان المتحدث الرسمي السابق للحكومة القطرية والذي يعيش في منفى في لندن، وحسن بن جاسم رئيس الوزراء السابق قام بمقاضاته، وهو واحد من مؤسسين الجزيرة في 1996 حينما بدأت، وأنا تحدثت معه بالتفصيل، وهو قال لي حينما أسسنا هذه الشبكة في البداية تم إنشائها لأنهم أرادوا المنافسة مع MBC السعودية، وبعد ذلك قال نحن كنا نسيطر على التغطية، وهذه هي المشكلة. الجزيرة تقول الرأي والرأي الآخر. هل رأيتم أبدا على الجزيرة قصة عن محمد العجمي الشاعر الذي كتب قصيدة عن الربيع العربي وسجن ل4 أعوام، أو دكتور نجيب الرعامي والذي كان وزير العدل القطري والذي منع من السفر من قطر، أو 6000 قطري الذين سحبت منهم الجنسية وواحد منهم معنا اليوم هنا؟ هذه هي القصص التي تقول، فهم يقولون نحن أصوات من لا يوجد صوت لهم، ولكن السؤال أين هو صوت القطريين والمعارضة القطرية؟ وكيف نطلب منكم أن تعرضوا هذه القصص وأنتم تمنعون ذلك؟ إنهم ينفقون ملايين الدولارات على الدعاية، لا الحرية وحرية الصحافة، ولكن هذه هي المشكلة الحقيقية مع الشبكة الإخبارية، وأتمنى أن يفهم الناس أو بقية القطريين هذه المشكلة. هل تقر بأن الحكومة المصرية اعتقلتك لمدة 400 يوم وعاملتك بشكل قاسي، ولكن الآن أنت تؤيد المصريين؟ لقد تحدثت في المحكمة في العديد من المرات أثناء محاكمتي، وانتقدت الكثير من الجهات النيابية أو النيابة، ولكنني تعاملت كصحفي، انتقدت الجانبين ونشرت أيضا على الإنترنت، فأنا أنتقد المحاكمات وانتقد الجزيرة أيضا، فأنا تعلمت الكثير، ولا يمكن أن يتم إخراسي، وليس الأمر هو التحيز، ولكنني أنا فعلا أحارب من أجل الخير، والكثير من السكان في هذا البلد يحاربون من أجل الخير، وأيضا القطريين، ولكن المشكلة أنك تحارب ضد آلية إعلامية لديها مليارات الدولارات كميزانية، وأنهم يحاولون أن يشهروا بك ويلوثوا سمعتك، ولكن إذا كنت تقوم بالصواب فلن تخشى من أي شيء. أنا أعتقد أنا قاضيتهم في كندا، وأنا الكثير أيضا من صحفيين الجزيرة السابقون الذين عملوا في سوريا وفي العراق لديهم إفادة تثبت أنهم فعلا يتعرضون للتأذي. هناك شيء بغيض بشأن الحكومة المصرية والسعودية والذين يطالبون بإغلاق الجزيرة. لا أعتقد أن هذه هي الطريقة التي يجب أن نواجه بها ما تقوم به الجزيرة. ما هو نراه الآن ليس جديد، لقد حدث ذلك في 2013، فقد طلبوا من الجزيرة التوقف عن إعطاء منابر للمتطرفون والمتعصبون والأشخاص كيوسف القرضاوي الذي يوجد لديه برنامج ويشاهد 6 مليون شخص، وأيضا
هو يؤيد الانتحاريين المفجرين لأنفسهم. فهناك جيران ويقول لهم، يقول لقطر يجب أن توقفوا تمويل الحرب والدعاية للمتطرفين مجددا. هم وعدوا وخرقوا وعدهم. في النهاية ماذا ستفعل؟ يا إما تهجر جيرانك أو تغادر بلدك، ولا هذا ليس حل. أنا أعتقد أيضا أن اتفاق الرياض كان مهما جدا، وهو أفاد فدا في قضيتي، لأنه وقع في 2013 والجزيرة وقطر خرقوا اتفاق الرياض وحنثوا بوعودهم، وأعتقد أنها هذا فعلا أيد فريقي وآراءنا. المصريين اتخذوا إجراءات ضدك. نعم، وأنا وقفت في المحكمة وقلت للقاضي أرجوك يجب أن تفرق ما بين الصحفي البريء وما بين الشبكة. من الصعب جدا أن تقنع قاضي بذلك حينما يوجد طلاب اعترفوا بأنهم يتعاملوا مع الشبكة. وهناك أيضا وقت الحكومة المصرية والخليج اتخذوا موقف ضد الإخوان المسلمون أشبه بما حدث في 1950، وهو التخلص من الإخوان المسلمون. والآن أنت تدعم أجندة الإخوان المسلمين وتدعم كل هؤلاء الفارين من العدالة. إذا البي بي سي أو CNN ستقوم بأي شيء مما أتحدث عنه، الجزيرة لديها في غرفة أخبارها هرب من العدالة وإرهابي يعمل معهم. وأثناء قضيتنا كان هناك غرفة عمليات، وهي قضية إرهابية كانت تحدث في نفس الوقت. لدى المحامي الذي كان يدافع عن زملائي تلقى إيميل من الشبكة تقول له أنه يجب أن يدافع عن واحد من هؤلاء الأشخاص، وهو المتحدث الرسمي باسم الإخوان المسلمين. وفي الإيميل قيل أنه عين من الجزيرة، لذا فهو يعمل مع الجزيرة وأيضا يتم محاكمته في مصر. أعتقد أن هذا لا يصدق. لا يمكن أن تؤجر إرهابي وفر من العدالة وعضو مطلوب وتتوقع من العالم أن يجلس ويتعامل معك كشخص أو كيان طبيعي. هذا فاحش. هل هذا يأتي من رئاسة قطر أو من السلطات العليا من قطر؟ هل هذا يأتي من النظام القطري نفسه؟ بالطبع يوجد لدي حوارات مسجلة والتي سأنشرها في وسائل الإعلام قريبا. فالصحفيين مثلك يقومون بعملهم، ولكنكم لا تعلموا ما يحدث في القيادة العليا للحكومة. الجزيرة ومديرها التنفيذي هو ابن عم الأمير الحالي، وهو يجلس مع المديرين ويتحدثون ويتناقشون عن المحتوى الإعلامي. وبالطبع في الربيع العربي ما كان رؤية نظرة قطر لسوريا هي ستنعكس على تغطية الجزيرة لقطر. لذا قطر لديها فكرة أن تحاول أن تشكل أو تصلح الأسد. فإذا نظرت إلى تغطية الجزيرة ستجد أنها حيية، فلم يكن هناك تغطية كبيرة لما يحدث في سوريا. ولكن بعد ذلك بدأوا في الانتقاد الكبير لسوريا، ونفس الشيء في ليبيا. فكان هناك إرسال المعدات في ليبيا، وأيضا هواتف للأقمار الصناعية حتى يحصلوا على الصور. إنه اتجاه سائد. جميعنا نريد أن نكون على الخط الأول للأحداث، ولكن إذا خرقت كل القوانين وبعد ذلك تقول نحن نطالب بحرية الصحافة والبلدان تتكتل ضدنا، هذا ليس منطقي وهذا ليس صحافة أيضا. أنت كيف كانت تأتي التعليمات؟ هل كانت مكتوبة؟ هل كان اقتراح؟ هل كان تلميح؟ هل كان شيء تخمنه أنت أو تفهمه؟ لا، التعليمات تحدث بنفس التعليمات كأي قناة أخرى. المشكلة أن الجزيرة
العاملين في النسخة الإنجليزية كانت لديها مشكلة، ولكنهم أخفوا الأمر علينا. هناك إيميلات، أنا أسأل لماذا أعمل من الأوتيلات؟ نعم، هذا معتاد لعدة أيام، ولكن حينما وصلت وضعوا المركز الأساسي في الفندق، ولكنهم كذبوا لأنهم لم يكن لديهم الرخصة الرسمية حتى يعملوا في هذا المكان. وهذه هي المعلومة التي تلقيناها لاحقا، وبعد ذلك عملنا في كهف لأن الشبكة كانت لا يمكن الوصول إليها وتكذب علينا. هذا شيء مختلف عن الاتهامات الأخرى، وهي أن الرواية مختلفة. ولكن هناك شيء أيضا، إنه ليس مشؤوما ولكنه مؤلف. هناك إيميلات وهناك وثائق، ويمكن أن نتحدث لأيام، ولكن الفكرة الأساسية حينما تجمع كل ذلك، واحد، هم يتعاملون مع الإخوان المسلمون الإرهابيين، وأنهم أيضا يتحدون الحكومات من خلال استخدام أيضا المحتوى في قنوات ممنوعة. كل هذا يوضح الصورة، وهذا ينطبق في مصر أو الصين أو أي بلد أخرى. هل ترى أن الحكومة المصرية تعمل بشكل ملائم؟ أنا لا أنسى من سجنني، ولكن الجزيرة ساهمت بشكل كبير في عملية حبسنا بطريقة غير مقبولة. وأي قناة أو شبكة أخبارية محترمة لن تقبل ذلك ولو ليوم واحد. لنعود إلى المسار السياسي للجزيرة. في أي هل تأتي المعلومات من الرؤساء في الجزيرة أم تأتي من ساسة التعليمات لننظر إلى الترتيب الهرمي لقناة الجزيرة قبل ما يغادر الرئيس السابق، والذي كان تابع أو يتبع حماس. والكثير من صحفيين الجزيرة استقالوا بعد إدراكهم أن الكثير من آرائه تؤيد هذا الفكر. وهذا الرجل تقاعد، ولكنه ينصح الأمير الآن أو يعتبر مستشار له. الطريقة التي ينظرون بها إلى الأمر هو محاولة نشر رسالتهم فالحكومة القطرية تحاول أن تنفق ملايين الدولارات حتى تنشر رسالتها في مصادر مختلفة في لندن وفي القنوات العربية، وهم يستمرون بالقيام بذلك باستخدام القوة الناعمة. ولكن في الواقع هي تأتي من قمة الحكومة القطرية، والصحفيين لا يشعرون بذلك. ولكن التوجه الصحفي الذي يجب أن تقوم به هو أن تتبع قناتك ومحتواها. لذا على سبيل المثال حينما يصنفون الإخوان المسلمون كإرهابيون، جاء لي إيميل وبعد ذلك قال: هل يمكن أن نستضيف أحد الإخوان المسلمين في أوتيل؟ فأنا قلت لا، لأنهم تم تصنيفهم كإرهابيون. فبعد ذلك قال لي: أنت استضفتهم منذ أسبوع. فأنا قلت لهم: هم لم يكونوا إرهابيين منذ أسبوع أو يصنفوا إرهابيين منذ أسبوع. نعم، مقابلة صحفية ما أعنيه، ولكن إن أردت أن أفهم معنى التصنيف قبل أن أستضيف الإخوان المسلمين. لا يبدو الأمر بشعا، إنه ليس بهذه البشاعة، فقط أنا كنت أنتظر أن تتضح الأمور. ولكن الخط الرفيع هو التالي: الناس تسأل ما هي المشكلة في استضافة رئيس جبهة النصرة على الجزيرة؟ الأمر لا يتعلق فقط في المقابلة التلفزيونية، ولكنك تستضيف شخصا هو مطلوب في أمريكا، وهناك مكافأة بملايين الدولارات على رأسه. ولكن الأمر ليس فقط مقابلته وما يقوله، ولكن الفكرة ما يحدث خلف الستار الذي يؤدي إلى هذه المقابلة. فأنت فقط، هل أنت تعبر الخطوط الحمراء في التواصل مع مجموعات
إرهابية. في التواصل مع هذه المجموعات، هل هذه العلاقات ما بين الحكومة وجبهة النصرة وأيضا العلاقة بين الجزيرة؟ وفي الحقيقة هناك علاقة، وبهذه الطريقة هم يحصلون على هذه المقابلات. فإذا الأمر ليس ببساطة ما تراه من محتوى إعلامي، ولكن هناك أمور أخرى. فمثلا دعم الإرهاب، فالناس تقول إنهم يدعمون الإرهاب، وأنا أؤيد ذلك لأنني سأعطيك 3 أمثلة. عبد العزيز العطية الذي كان ابن عم حمد العطية المستشار الحالي للأمير، وهو أيضا قريب لوزير الدفاع، وهو احتجز في لبنان لتمويل جبهة النصرة، والحكومة القطرية ضغطت على الحكومة هناك لإرساله إلى قطر، والآن هو حر طليق مع تمويله لجبهة النصرة. هناك مثال آخر، عبد الرحمن بن عمر هو الرئيس السابق لاتحاد الكرة في القطار، وهو أيضا دعم ماليا القاعدة لعقود. إنه الآن حر طليق في قطر ولا يتحدث عنه أحد في الجزيرة، ولن تسمع حتى. هناك السبيعي أيضا والذي هو مطلوب في قطر، وأيضا اختلط بخالد شهيد محمد وهو المختبئ في قطر، وهو العقل المدبر لل11 من سبتمبر. لذا هذه بلد مسؤولة وداعمة عن الإرهاب، فهم لا يوجد. فالمواطنين لا يرسلون الأموال للإرهاب، ولكن الحكومة نفسها هي التي ترسل معدات لليبيا لبعض صحفيين الجزائرية والجزيرة، وأيضا الأسلحة، وهذه هي التمويلية للإرهاب. أنا كنت في أمريكا أيضا وقلت إذا كان إيران هي دولة داعمة للإرهاب، فيجب أن تصنف قطر كداعمة للإرهاب ورعاية الإرهاب، ويجب أن نجعل أمريكا تتخذ إجراءات. أريد أن أحدد ذلك بحذر. حينما كنت مراسل في الBBC كنت أقوم بمقابلات مع أشخاص مثيروا للقلق، وفي التسعينات حاولت أن أحصل على مقابلة مع أسامة بن لادن. هل هذا يجعلني داعم للإرهاب أو ممول له؟ لا. أو هل هذا يجعل الBBC مسؤولة أو ممولة للإرهاب؟ لا أعتقد ذلك. وأنا أوضح ليس الأمر بالمنتج الإعلامي، ولكن طريقة تعامل هذه المجموعات مع الجزيرة. إذا قدمت هواتف بالأقمار الصناعية وإذا كنت تدفع لهم من أجل المحتوى الذي قاموا به في مصر وفي الكثير من البلدان، فأنت إذن تؤيد الإرهاب وتؤيد هذا الأعمال. فليس المحتوى الإعلامي هو الأمر كله، ما يحدث خلف الستار هو مهم أيضا. وجميعنا في التأكيد أردنا أن نجري مقابلة مع أسامة بن لادن. هل كنت مسؤولا على إعطاء الأموال وما إلى ذلك؟ بالطبع ما كنت ذلك. إذا أعطوني هذه الفرصة ما كنت سأجلس هنا وأتحدث عن أعمالهم، لأنني إذا فعلا تورطت بهذه الأشكال ما كنت لأعارضهم الآن. المشكلة أنني أنا وفريقي أدركنا بذلك في البحث ونحن في السجن، وقمنا بذلك نتيجة للبحث. أيضا أنا تقلدت هذه الوظيفة كصحفي، معتقد أن هذه شبكة ناجحة، وأنا أفرق ما بين القناة العربية والإنجليزية، وللأسف هم خذلوني وهم قرروا، وأنا متحمس جدا بذلك. وأعتقد أنني أذهب إلى الجيم في الصباح حينما أناقش قضايا كثيرة، وقضيتنا القضائية تسير بشكل جيد، وأنا أرسلت الكثير من الأوراق وما يقرب من 500 صفحة من الأدلة. وأعتقد أن في 2018 سنطلب من الصحافة أن تغطي هذه الأشياء.